السلام عليكم حبايب قلبي يا غاليين، اخباركم ايه يا حبايب قلبي؟ يا رب يا غاليين تكونوا بالف خير. النهارده باذن الله هنعمل مع بعض السمان، بس مش هنحشيه فري. النهارده باذن الله هنعمله بالرز، بس هنتبل الرز كده ونحط لها شويه بهارات هتدي طعم حلو قوي باذن الله. انا عندي هنا انا جبت السمان وغسلته، وعايزه اوريكم، بس انا عندي واحده شايفين هي اتقطعت مني ازاي. انا عايزه اعرفكم، انا هخيطها كده هتبقى حلوه قوي لو حشيناها، وهتبقى زي الفل. عندي كمان بصل انا فرماه في الكبه مع قرن فلفل حراق، والكبده والقناصه بتاعت السمان، والبهارات اللي عندي بقى اللي انا هتبل بيها الرز. عندي بهارات فراخ، عندي معلقه فلفل اسمر، عندي جوز الطيب، قالب ماجي، حاجه بسيطه قوي من الورق اللورا، وعندي معلقه توم بتدي توم باودر بتدي طعم وريحه حلوه قوي، نص معلقه قرفه، وعندي نص معلقه زعتر برضو بيدي للرز طعم حلو جدا. طبعا انا عندي هنا الرز غسلته، وعندي هنا بقى الزبده الصفراء، ويلا نسمي بسم الله ونروح على البوتاجاز ونشوف هنعمل ايه. حبايبي بقى كده احط البصل بتاعنا، احط بقى كميه البصل، هو بيحب طبعا بصل كتير، وانا مش عايزه البصل يحمر، يعني هوطي البوتاجاز، انا مش عايزه البصل بتاعي يحمر. هصفره بس، اديله تقلبتين كده وارجع لكم تاني يا حبايبي. قلبه تقليبه حلوه كده اهو. احنا كده اهو قلبت القالب الماجي مع البصل، وانا لسه كده ما حطيتش اي بهارات خالص، والبصل بتاعي انا مش عايزاه يحمر، انا عايزاه يدبل كده. ابدا بقى هنا، ابدا اجيب الرز واسمي بسم الله كده، واحط الرز بتاعي اهو. عايزه بقى اديله تقليبه حلوه كده اهو مع البصل قبل ما احط البهارات بتاعتي. بص حبايبي، اقلب بقى كده، ادخل كميه البصل اهي. انا كده ما حطيتش غير ماجي بس، هقلب بس كده. هبدا بقى هنا احط كل البهارات اللي انا قلت لحضراتكم عليها. البهارات دي هتدي لون للرز وهتدي ريحه حلوه قوي. انا ما بحبش احمر اشوح الكبده عامه، يعني مع الفريك او الحاجه اللي بحشي بيها، انا بحب اعملها الاول. فانا هحط حته زبده صغننه كده، وهدي للكبد والقوانص بتاعت السمان تشويحه بسيطه، وبعد كده اضيفها على الرز. بصوا حبايبي، هبدا بقى كده اظبط الملح، لان طبعا هو هيبقى اكيد عايز ملح اهو. حلو قوي كده، وهدي بقى تقليبه مره تانيه اهي كده. انا دخلت كل البهارات، الريحه خطيره والله، بامانه الريحه حلوه قوي. شويه البهارات بالزعتر بالثوم البودر ده مديه ريحه رهيبه، بس حلوه قوي كده. هبدا بقى احط كده كوبايه ميه، هي دي دافيه، احط كوبايه كمان تانيه اهي، وهقلب. طبعا انا مش عايزه اسقيه قوي، ومش عايزه الرز يستوي، يعني انا عايزه الرز كده يبقى طالع في السمان مفرفر. احط بقى كمان كوبايه كمان اهي بس، وهقلبه بس كده. انا مش حاطه ميه كتير اهو، وكل شويه هبص عليه، يعني لو الميه شربت حسيت انه بيدي زي قرشه بسيطه كده هزوده شويه ميه، بس انا شايفه ان هو كده حلو قوي اهو. بصوا حبايبي اهو، وهوطي عليه، مش هعلي عليه البوتاجاز، هسيبه بقى هوطي عليه خالص، واول بس ما يتشرب الميه دي هرجع لكم تاني يا حبايبي. حبايبي انا حطيت كده الرز على العين التانيه ووطيت عليه، وحطيت هنا حته زبده صغننه قوي، وهبدا بقى احط عليها ايه الكبد والقوانص بتاعت السمان زي ما اتفقنا. بنديها هنا تشويحه كده، ونحط عليها بقى البصل، ونبدا نحط عليها الرز كده، بتبقى احلى يعني، كريحه كمان بتبقى احلى. بصوا نقلبها كام تقليبه كده اهي. شايفين ما شاء الله القناصه كبيره ازاي؟ شايفين قد ايه؟ ايه رايكم بقى كده اهو؟ هبدا بقى احط لها برده يعني شويه بهارات صغننين كده من بهارات اللحمه، برده بتديها ريحه حلوه قوي. مش هحط بقى بهارات تاني، هي ما شاء الله البهارات دي كفايه قوي مع البهارات اللي انا حطيتها على الرز، حلوه قوي. بس هقلبها بس كام تقليبه كده، وبعد كده بقى اروح حطها على الايه، على الرز بتاعنا لما يتشرب الميه بتاعته، ونبدا بقى نروح نحشي الايه السمان يا حبايب قلبي. واللي وقف بقى معايا او وصل معايا لغايه هنا، يا ريت يا حبايبي ما تنسونيش في اللايك
الكومنت الحلو ده اللي بيشجع ام محمود. انا مش عارفه، انا المشاهدات بتاعتي ضعيفه ليه، مش عارفه، يمكن انا اللي بعمله ما بيعجبكمش، مش عارفه، بس عشان في وجه الله يعني ان الفيديو ده بقى كده الاقي فيه كومنتات حلوه، فيه لايكات حلوه كده، احس ان انا عملت حاجه. متفقين يا غاليين؟ اول باذن الله ما الميه بتاعت الرز تتشرب وانا كده حلوه قوي، بس اشوحه تشويحه كمان صغنونه كده، وبعد كده بقى اروح حاطها على الرز ونبدا بقى نحشي مع بعض السمان. حبايبي كده الرز اهو انا طفيت عليه حلو قوي سوا كده. بصوا غاليين يعني هو مبقاش مستوي قوي اهو. وهبدا بقى احط عليه شويه الكبد بالقوانص دول بتوع السمان، وهقلبه بس كده تقليبه، ومش هحشيه، هنتظر لما يبرد. حبايب قلبي انا كده الرز بتاعي برد اهو، بس انا خدت شويه طبعا، ما باخدش الكميه كلها عشان لو اتفضل منها شويه بسويها كده بناكلها بتبقى احلى يعني، عما بحط في قلبها السمان عشان ما تتزفرش. هبدا بقى اول حاجه هبدا اعملها، هسمي بسم الله كده. اجيب السمان بتاعنا الناحيه دي واجي الرز، وهبدا بقى اخد الخضار اللي انا قلت لحضراتكم عليه كله اهو، وانا حاطه هنا شويه ملح، شويه البهارات بتاعت اللحمه، زعتر وربع معلقه فلفل اسمر، واحط بقى البهارات دي كده، اقلب بس كده البهارات دي، اكمرها كده ببعضيها قوي، عشان هي ديت اللي انا هعمل منها بطانه للسمان بتاعي يتحط عليها، او ارضيه يعني يتحط عليها، بس هي حلوه قوي كده. ونبدا بقى نحشي السمان بتاعنا. حابه بس اعرف حبايبي حاجه، شايفين يا اولاد انا بحط صبعي كده بصوا، وبفتح اللحم ده كده عشان اقدر احشيها اهي اهي. هبدا بقى بصوا اهو احط جوه كده اهو بالراحه خالص عشان اللحم بتاعه ما يتقطعش مني اهو. بصوا انا بالراحه خالص اهو، عشان ده عايزين نتعامل معاه ايه. بصوا حبايبي اهو، وابدا بقى ايه افرد بحيث ان انا اكمل الرز ده اوصله لغايه الحصاله اهي. شايفين كده مني اهو، برضو من الناحيه التانيه كده. بصوا حبايبي كده اهو، وهفتح اعمل كده الرز وبصبعي بالراحه كده اهي، اوصل الرز ده للحصان بحيث ان انا اكبر وحده السمان بتاعتي اهي. وزي ما اتفقنا ده اللي بيخليني بقى بقول لكم لو انا سويته في الفرن استحاله يفتح مني، استحاله اهو. بصوا حبايبي حلو قوي كده. بصوا بسم الله ما شاء الله انا حاطه كميه رز قد ايه. بصوا السمانه اللي كانت صغنونه خالص دي بصوا احنا عملناها قد ايه. شايفين يا حبايبي قد ايه. هبدا بقى اعمل اهي، هكسر دي كده الحته الصغنونه دي بتاعت الرجل عشان اقدر ادخلها هنا اهو، واحده واحده كده. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي اول رجل دخلت اهي، وهبدا بقى ادخل الرز بتاعنا كده واحط الرجل التانيه اهو. بصوا حبايبي اهو بالرز بتاعها ده كده اهو. ايه رايكم بقى في السمانه بتاعتنا دي؟ بصوا بسم الله ما شاء الله بقت قد ايه. شايفين يا غاليين. هحطها بقى هنا كده اهو. الخضار ده بيساعد انها بتستوي، ما بحطلوش اي حاجه بدل حاطه فيه طماطم. البصل بينزل ميه والخضار والفلفل الاحمر ده الالوان بينزل ميه. كتري، عايزه تكتري الطماطم مثلا، يعني انا حاطه هنا طماطمتين 3، عايزه تحطيهم 4 مش مشكله، هما كده كده بينزلوا ميه. ما تعليش البوتاجاز قوي وبرده ما توطوش او الوسط ونحطها في الفرن. لقيتي انتي على حسب بوتاجاز حضرتك يعني عالي شويه الحراره، ممكن تحطي نص كوبايه ميه بس مش اكتر من كده، عشان انا ما بسلقهوش، انا عايزاه يطلع متحمر كده. هكمل بقيه السمان وارجع لكم تاني يا حبايبي. حبايب قلبي انا كده حشيت خلاص السمان. بصوا ما شاء الله حلو ازاي. ايه رايكم اهو. هيك كده بقى انت بتقدري تحشي الرز زي ما انت عايزه، بس طبعا هو كان مفتوح مني كتير، مش مني يعني بساعه من التنظيف لما اشتريته. فانا بحاولت الحتت اللي يعني اللي مفتوحه حاولت اعملها بخيط على قد ما قدرت، حاجه بسيطه كده. انا حاطه هنا بقى معلقه زيت،
ومعلقه ربع معلقه صلصه، مش عايزه اكتر الصلصه قوي، وملح بسيط جدا عشان انا مش عايزه تبقى الصلصه كتير عشان ما تحمرليش السمان وهو لسه ما استواش. فانا بصوا حاجه بسيطه قوي اهي بايدي، يعني بصوا اهو بالراحه قوي كده، وهعمل بس كده على وشها حاجه بسيطه اهي بس. حلو قوي كده. هاخدها بقى ادخلها الفرن، ولما تطلع من الفرن باذن الله هوريها لحضراتكم. حبايب قلبي ايه رايكم لما خرجنا السمان؟ بصوا ما شاء الله السوا بتاعه حلو ازاي. بصوا حبايبي، بس انا طبعا مش قادره امد ايدي عليه عشان سخن زي ما قلت لكم، رغم ان دي احنا اتفقنا كانت مقطوعه، بس بصوا الرز ماسك ازاي. لكن لو احنا حطينا بقى في شوربه كان كل دوت فتح. ايه رايكم؟ يا رب الوصفه البسيطه دي تعجب حضراتكم، وما تنسونيش بقى يا غاليين يا حبايب قلبي كده في اللايكات الحلوه بتاعتكم ديت. ويلا نغرف الاول وبعدين نرجع لكم.